انا صاحيه متاخر وما فطرتش وعندي شغل وما عملتش اي حاجه في الشقه، والشقه زي ما انتم شايفين كده بنقل حاجات ومش عارفه اعمل ايه. فتعالوا نشوف بقى مع بعض انا هبتدي ارتب يوم ازاي. هاكل موزه علشان اروح اعمل قهوه عشان افوق، وهبتدي معاكم دلوقتي بقى نشوف هنعمل ايه في اليوم، لان انا مطلوب مني اعمل شغل تحت، وكمان هصور لكم محتوى تعليمي، وكمان مفروض الحمد لله ماما هتعمل لنا اكل النهارده. ماما هتعمل لنا محشي النهارده، فمش مطلوب مني اعمل غدا النهارده. مطلوب مني دلوقتي اول حاجه اعملها هي القهوه. فتعالوا نعمل القهوه مع بعض. واقول لكم صباح الخير. الشمس النهارده شكلها كده حاميه، فربنا يستر بقى. ودلوقتي احنا عملنا قهوتنا، هناخدها معانا وننزل، لان مفيش اي وقت للدلع والرفاهيه وان انا اقعد اشرب القهوه بمزاج. ضيعت الوقت ده في النوم. يلا بينا. الحمد لله على السلامه. نشرب قهوتنا بقى ونشوف احنا هنكمل بقيه اليوم ازاي. جاهزين؟ نشرب قهوتنا ونكمل بقيه اليوم. اتفضلوا معايا. اول حاجه طبعا جهزت المكان وجهزت الكاميرا وصورت لكم المحتوى التعليمي، لان اي حاجه فيها معلومات علميه لازم ابتدي بيها في بدايه اليوم، لان بتبقى عايزه تركيز علشان انا بستحضر كم معلومات في دماغي، وكم المعلومات دي المفروض افلترها واطلعها بطريقه سلسه وسهله وبسيطه توصل للبنات ايا كان سنهم وايا كان مستوى تعليمهم وايا كان وضعهم. فالموضوع مش سهل خالص على فكره اني اتكلم مع بنات في محتوى علمي واكون مبسطاه. سهل جدا اني اكون حافظه النظريات والمعلومات واخداها زي ما الدكاتره والكتب بتقولها واطلع ارصها كده، دي حاجه سهله جدا جدا. لكن الصعب اني احول الكلام ده كله في محتوى بسيط، وفي نفس الوقت داخل في جو كده تحس ان هو في لقطه من الرفاهيه كده او الترفيه، لان عامه السن الصغير بتاع البنات ما بيبقاش قادر يستجمع كل المعلومات اللي بتتقال له يعني. فلازم ابتدي اليوم بالحاجه العلميه اللي هقولها. بعد كده بقى قبل ما ميعاد الشغل يجي لازم اجهز الماتيريال بتاعتي واجهز كل حاجه. فدي كلها بتبقى خطوات ولازم ابقى ماشيه بالساعه بالظبط. فالموضوع على فكره مش سهل. فبما ان انا صحيت النهارده متاخر ساعه لاني كنت تعبانه جدا، الحاجه اللي كنت هعملها في البيت للاسف ما اتعملتش علشان ما تعطلنيش في بقيه الترتيب اللي انا عاملاه في يومي، علشان مفيش حاجه تتلخبط. وبعد كده طلعت على مرحله الايديت. طبعا طلعت علشان اسجل لكم الحاجات اللي انا بسجلها لكم، لان كل الحاجات دي بيبقى كم كبير من الساعات، فلازم تدخل في مرحله الايديت وتتقص وتترتب وحاجات كتير جدا. برضو انتوا بيوصل لكم الفيديو في 5 دقايق او دقيقتين، الموضوع بيبقى صعب مش سهل. واخيرا خلصت، ومامتي الحمد لله ربنا يخليها لي كانت عامله لي محشي النهارده، فبالنسبه لي دي كانت المكافاه اللي كافئت بيها نفسي على يوم شغل طويل علشان اعزز مركز المكافاه عندي. وطبعا ما تنسوش الفولو علشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجايه ونحمس